السلام عليكم. قبل كل شيء الرحمة للأسد شهيد تونس، الشهيد الرمز شكري بالعيد، وبرافو للتوانسة اللي خرجوا اليوم واللي يعتبروا كلهم شكري بالعيد. أخطأ اللي ما حضرش، الشعب التونسي الكل شكري بالعيد. بالمناسبة باش نوجه كلمة للمنافقين وتجار الدين والمجرمين اللي الشيء اللي قتل لهم قلوبهم واللي ماقتهم واللي مرضهم هما بطبيعتهم مرضى، des psychopathes اللي السيد خلى لبوه. انت السيد الله يرحمه خلى لبوه، واللبوة هذه مقلقتهم برشا، اللبوة اللي هي اسمها بسمة بالعيد. بسمة بالعيد أرجل من مليون نهضاوي منافق. بسمة بالعيد تعبر على معناتها نساء تونس الفحولة اللي هما النقمة متاع النكبة متاع تونس، نساء تونس اللي هما الشوكة في الحلقومة متاعهم المنافقين تجار الدين. بسمة بالعيد اللي قاعدين يحبوا يوسخوا صورتها، non صورتها أعمال فهمني باش تزيد نور على نور، انتوما باش تمشيو إلى مزبلة التاريخ يا منافقين، يا اللي بعتوا البلاد، يا اللي بعتوا البلاد بكلام ربي العزيز، وربي هو اللي باش ياخذ منكم الحق، يلي تنفقتوا بكتاب ربي وبكلام ربي كما حبيتوا. لكن الشعب الكل فاق، وبسمة بالعيد هذيك باش تكون المرأة الرمز، وباش تكون هي تقود القافلة متاع الثورة اللي باش تخرجكم من البلاد واللي باش تقضي عليكم جملة يهمل، لخاطركم ما عندكم لا وطنية ولا روح إنسانية، وما تخافوش ربي بالحق، لخاطر اللي وصلتوا معناتها إنسان ميت، إنسان استشهد وقتلتوه بيد الغدر، بيد الخيانة، بيد العار. إني ما كنتوش تتصوروا اللي شكري بالعيد مات، لكن مات الجسد متاعه، وملايين توانسة ولاو لكم شكري بالعيد. هذه المفاجأة اللي ما كنتوش تنتظروها، واللي المجرمين اللي قودوا فيكم اللي قتلوا شكري بالعيد تتصورهم ندموا، اللي قتلوا شكري بالعيد ما كانوش يتصوروا باش يوليوهم ملايين شكري بالعيد. تحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس، تحيا المرأة التونسية واللي رمزها تويكا بسمة بالعيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.